ومصر كلها تقعد تقول لك مرموش مرموش، انما بالامانه فنكوش. عمر مرموش طلع فنكوش. ده الكلام اللي قاله الكبير الهجاصين كابتن رضا عبد العال. وعلى فكره هو اللي قال على نفسه كده، قال على نفسه ان هو كبير الهجاصين. والكلام ده طلع قاله من سنه تقريبا، كان مع الاعلامي مهيب، والاتنين تقريبا كان عندهم نفس الراي، وان عمر مرموش ما يستحقش ان هو ينضم للمنتخب. هو عمل ايه يعني في المانيا عشان يجي وينضم للمنتخب؟ لا وكمان عم كابتن رضا عبد العال قال ان احمد مدبولي لاعب الزمالك السابق واللي بيلعب في الاسماعيلي دلوقتي انه لاعب افضل منه، وانه ايجابي اكتر على الجون، وانه لو لعب مكانه هيأدي اداء افضل منه 100 مره. مع احترامي طبعا يا مدبولي، بس اعمل ايه يا ابني؟ هم اللي حطوك في الموقف ده. فانا في الفيديو ده هتكلم معاك عن رحله صعود مرموش من بدايته من وادي دجله لغايه لما بقى هداف الدوري الالماني. وانت عليك الحكم يا صديقي. قال عمر مرموش فنكوش ولا مش فنكوش؟ عمر مرموش يا صديقي مواليد 7 فبراير 1999، يعني عنده حاليا حوالي 25 سنه. بدأ رحلته مع كرة القدم بشكل احترافي مع نادي وادي دجله في موسم 2015-2016. كان بيلعب لفريق الشباب في النادي، ولكن بسبب قدرته اللي كانت بارزه جدا ما بين زمايله في نفس السن بتاعه، قرر النادي ان هو يصعده للفريق الاول في نهايه الموسم علشان يلعب اول مباراه ليه في الدوري وهو عنده 16 سنه. وقدر في المباراه دي رغم انه كان بديل وما لعبش غير 13 دقيقه بس انه يصنع هدف. والمباراه دي كانت قدام نادي الاتحاد السكندري، وخسر فيها وادي دجله بنتيجه 3-2. علشان بعد المباراه دي صعد عمر مرموش الموسم اللي بعديه على طول للفريق الاول من بدايه الموسم عشان يلعب في الدوري 15 مباراه، سجل فيهم هدفين، ولعب مباراتين في الكاس احرز فيهم هدف. لغايه هنا يا صديقي هتقول لي ما هو لاعب عادي اهو، فين الانجاز اللي عمله يعني؟ اقول لك يا صديقي، هو لو كان لاعب عادي زي ما بتقول ما كانش طلع على اوروبا الموسم اللي بعده. وبعدين يا صديقي الناس اللي بره بيقدروا ينقوا اللعيبه كويس ومفيش مجامله. اصل هيجاملوه على ايه؟ هو كان حد يعرفه اساسا؟ هم شافوا ان اللاعب ده خامه كويسه ويقدروا يستفادوا منه بعدين. عشان كده وولفسبورج الالماني قرر ان هو يضمه لفريق الشباب عنده بدايه من موسم 2017-2018 علشان تبدا رحله عمر مرموش في الاحتراف. وكانت خطوه انتقال مرموش لفولفسبورج الالماني هي الخطوه الاولى في رحله صعود عمر مرموش، واللي على فكره ما كانتش مفروشه بالورود خالص. ولعب مرموش في اول موسم ليه في الاحتراف مع فريق تحت 19 سنه في فولفسبورج الالماني، ولعب معاهم 3 مباريات واحرز فيهم 3 اهداف عشان يقرر النادي ان هو يلعب للفريق الثاني اللي هو بيلعب في الدرجه الرابعه في المانيا. ولعب معاهم في نفس الموسم 14 مباراه احرز فيهم هدف علشان يبدا من بدايه موسم 2018-2019 انه يلعب مع الفريق الثاني من بدايه الموسم. ولكن يا صديقي الموسم ده كان الاسوأ في مسيره عمر مرموش في الاحتراف. ففي الموسم ده يا صديقي هو موسم 2018-2019 لعب مع الفريق الثاني 5 مباريات بس، ما قدرش لا يسجل ولا يصنع فيهم. ومع بدايه موسم 2019-2020 كان مرموش بيحط اقدامه على اول طريق النجاح في الاحتراف. ففي الموسم ده يا صديقي لعب مع الفريق الثاني 15 مباراه احرز خلالهم 9 اهداف وصنع هدفين علشان يبدا يلعب في الفريق الاول في نفس الموسم. ولعب 5 مباريات كلهم كبديل بمجموع دقائق 76 دقيقه، ولكن ما قدرش انه يسجل او يصنع فيهم. مع بدايه موسم 2020-2021 قرر نادي فولفسبورج ان هو يعير عمر مرموش لفريق ثاني يكسب فيه خبره وياخد دقايق لعبه اكتر. بالفعل تم اعارته لنادي سانت باولي في الدوري الدرجه الثانيه الالماني، ولعب معاهم عمر مرموش 21 مباراه احرز معاهم 7 اهداف وصنع 3 علشان يرجع عمر مرموش لنادي فولفسبورج بعد اعاره سنه كانت ناجحه الى حد ما. ولكن قرر نادي فولفسبورج ان هو يعيره مره ثانيه، ولكن المره دي لنادي بيلعب في الدوري الالماني وهو نادي شتوتجارت علشان يلعب معاهم عمر مرموش 21 مباراه احرز فيهم 3 اهداف وصنع 5. وفي موسم 2022-2023 قرر نادي فولفسبورج الاعتماد على مرموش في الفريق الاول، ولعب معاهم خلال الموسم دوت 36 مباراه احرز فيهم 6 اهداف وصنع فيها هدف علشان بعدها يقرر النادي عدم التجديد مع مرموش، لان هم ما قدروش يطلعوا من مرموش القدرات اللي عنده وان هو ما قدمش معاهم المستوى اللي كانوا منتظرينه منه. علشان كده قرر النادي عدم التجديد مع عمر مرموش. علشان يبقى قرار النادي بعدم التجديد لمرموش ورحيله عن الفريق قرار بيندم عليه النادي لغايه دلوقتي. كان قرار رحيل مرموش دافع ليه لانه يثبت نفسه وانه يخوض تحدي مع الكل علشان يثبت امكانياته. بالفعل تبدا اجمل محطه في رحله عمر مرموش في الاحتراف، وانتقل مرموش مع بدايه موسم 2023-2024 لفريق اينتراخت فرانكفورت الالماني بصفقه انتقال مجانيه لان كان عقده انتهى مع فولفسبورج علشان تبدا تبرز امكانيات اللاعب وقدراته التهديفيه من اول موسم، واللي واضح جدا ان هي اتطورت مع فريق اينتراخت فرانكفورت. ولعب معاهم عمر مرموش
مرموش في الموسم الاول 41 مباراه ما بين الدوري والكاس وبطوله الكونفرنس، سجل خلالهم عمر مرموش 17 هدف وصنع 6 عشان تبدا الانديه تبص عليه وتاخد بالها منه. وكان في كلام كتير في الانتقالات اللي فاتت عن انتقال عمر مرموش لواحده من انديه الدوري الانجليزي وبالاخص نادي توتنهام، واللي ابدا مدربه بوستكوجلو اعجبه باللاعب، ولكن يقرر النادي الاحتفاظ بعمر مرموش علشان يبقى ده القرار الاصلح للنادي وللاعب. ومع بدايه الموسم الحالي يا صديقي يبدا مرموش افضل بدايه ليه من يوم ما احترف، البدايه اللي هتخلي كل الصحف الالمانيه تتكلم عنه وعن اللي بيقدمه مع فرانكفورت من بدايه الموسم لغايه دلوقتي. فهو لحد اللحظه اللي بكلمك فيها يا صديقي دي لعب في الدوري 6 مباريات احرز فيهم 8 اهداف مخليه متصدر قائمه هداف الدوري الالماني وفارق 3 اهداف عن هاري كين اللي يا عيني ساب الدوري الانجليزي وساب صلاح يلاقي مرموش مستنيه في الدوري الالماني. وصنع مرموش في الدوري لغايه دلوقتي 4 اهداف علشان يبقى اكتر لاعب مساهم في الاهداف في الدوريات الخمسه الكبرى، متفوق على هالاند وكين وصلاح وليفاندوفسكي. ولعب في الكاس مباراه صنع فيها هدفين، ولعب مباراتين في اليوروبا ليج احرز فيهم هدف علشان يبقى لعب الموسم دوت لغايه دلوقتي مع الفريق 9 مباريات احرز فيهم 9 اهداف وصنع 6 باجمالي 15 مساهمه تهديفيه في 9 مباريات. والارقام دي يا صديقي جعلته حديث اشهر الصحف في العالم خاصه في المانيا. ويبدا الكلام عن انتقال اللاعب للدوري الانجليزي يرجع من تاني، وان كل من ليفربول وارسنال وتوتنهام وفرق كبيره جدا في انجلترا بتتكلم عليه ومحتاجين اللاعب، وممكن القائمه دي تكبر والاسماء تزيد لو استمر تالق اللاعب المصري عمر مرموش. طب رايك يا صديقي، هل شايف ان مرموش ينتقل لفريق من دول في الانتقالات الشتويه، ولا الافضل ان هو يكمل الموسم وان لو كمل تالق فيه هتزيد العروض وهيرتفع سعره اكتر وبالتالي النادي هيقدر يستفيد منه اكتر لما يبيعه؟ استنى رايك في الكومنتات يا صديقي. اما بقى بالنسبه لمشوار عمر مرموش الدولي مع منتخب مصر، مرموش لغايه دلوقتي لعب 32 مباراه دوليه، قدر ان هو يحرز 6 اهداف ويصنع 3، واول من استدعى للمنتخب هو المدرب البرتغالي كارلوس كيروش، ربنا يبارك لك يا شيخ. واللي اكتشف برضه محمد عبد المنعم واللي تالق معاه في البطوله العربيه وانتقل بعدها للنادي الاهلي ومنها لنادي نيس الفرنسي من بدايه الموسم الحالي. في النهايه يا صديقي عمر مرموش لاعب اثبت ان الاصرار والعمل الجاد ممكن ان هو ياخدك للقمه. هل بعد التالق الكبير ده لعمر مرموش تحب تشوفه في نادي ايه؟ والاهم يا صديقي، هل مرموش طلع فنكوش ولا مش فنكوش؟ استنى جوابك يا صديقي في التعليقات. ولو وصلت لهنا ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه لو انت على اليوتيوب، ولايك وشير وفولو لو انت على الفيسبوك. وقبل ما نختم مش عايزين ننسى اخواتنا من الضعف وان ربنا ينصرهم ويقويهم ان شاء الله. كان معاكم احمد مجدي من قناه وانتم مع ميجو، والسلام. احلى بدايه واحلى ختام. سلام.